اهلا يا بنات، مساء الخير، شلونكم؟ وصل ال order مال كتكوتاتي الحلوات، قلت لازم اراوي لكم اياه لان انا حاجزته قبل لا اسافر لدبي من Baby Kingdom. فاكيد اذا تردون تحجزون لازم من الان لانه جاينا العيد، ف skip لا تسوون. هسه اراويكم بالفيديوهات شنو موصية من عندهم، شغلاتهم عجيبة. ال order الاول الوتري الحساس الجميل، wow عمري الجمال، اوي شوفوا هذا الابيض يجنن، wow، والاصفر بعد احلى. لفي لفي تيتا، wow فدوة، اوي فدوة. قولوا لي اي واحد البسها هسه، اي واحد عجبكم؟ اي عيني نخلي عدونا يحتر نلبسه اصفر يجنن. لفي لفي، الله بنوتيلا، هو يلبس نوتيلا قباني اروح. وهذا ال shoes ين الحلوين، وهذا ال wipes كنت كلش محتاجته، هذه النوعية كلش احبها. والجواريب حلافص يلبس جواريب. هسه ناي وكاحة، يما ام الوكاحة هسه تقعد لنا. شوفوا لي هذا ال training يجنن، material مالهم حيل عالي يجنن. wow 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 عن جمال القطعة. هيدا بده معه سكربين ولا كلسات؟ شوفوا. wow، هذا شورت يموت. يموت، مش معقول. كلش حلو. شوفوا، اوي فدوة. عن جد مهضوم كثير. مهضوم، ايه عن جد. baby sitter تبعنا بتحكي لبناني، هلا عرفتوا ليه انا بحكي لبناني؟ بجنن بيسطل. شوفوا باعوا لي الجمال شقد حلو. تيتا عم تزعل علي، عم تقلي ليه طلبتي قليل لناي، بدي كتير. زعلت، تقول زعلت، زعلانة لين طالبة قليل الناي. يما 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 الجمال.